كده بقى انا هطلع ديت ايه، اللهم صل على النبي. شوفوا استوت زي الفل. هنشوف بقى ثانيه. على فكره اللي في ايدي ديت محشيه كبد. اهي دي بالكبد ودي بالبطاطس. الفيديو فيه تكات حلوه قوي وجميله وحاجات موفره بجد واقتصاديه جدا، وهينزل بجد. عايزاكم تجربوا الفطاير، تحفه بجد وجميله وحلوه قوي اهي، وعلى البوتاجاز في ثواني. السلام عليكم يا حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال، ويزيدكم ما ينقصكم ويبارك فيكم. احنا معانا دلوقتي كيلو ونص دقيق، عايزين نعمل منه بقى تشكيله معجنات حلوه كده. التشكيله ديت هقول لكم هنعمل ايه. انا معايا معلقتين لبن بودره، معلقتين نشا، مع نص معلقه ملح، معلقتين سكر، هقلبهم في الخليط ده. معايا كيس بيكنج باودر. احنا هنحط الحاجات عشان ايه؟ المعيار قليل، ما يبقى المعيار قليل بحط نص، ولو مش عايزه تحط خالص اصل انا عايزه بس يخمر بسرعه كده. ايه، حطينا كل الحاجات الحلوه دي. وما تنسوش اللايك يا حبايبي، الله يصلح حالنا جميعا ووفقنا يا رب. والواحد يعني كلامكم الجميل اللي مشجع الواحد يقوم يشتغل، والله يا جماعه لو منوا لك كلامكم الواحد ما يعرف يقوم من السرير. معانا هنا بقى ايه السوائل بتاعتنا. 2 بيضه، هنحط عليهم خل، هنحط مع كوب مج لبن. عملنا الخميره دي ازاي؟ دي كنا زمان بنقول عليها مربى الخميره. الخميره دي عملناها ازاي يا جماعه؟ عباره عن معلقتين، معلقه خميره ومعلقتين 3 دقيق وشويه ميه وحب معلقه سكر، ورحنا عاملينها فيها 3 4 معالق كده عشان زفرت البيض. هنحط نص كوب زيت، حبه في الاول كده، ونخلي دول من فوق ننعم بهم العجينه الاخر. شوفوا يا جماعه، لازم يا جماعه تقطعوا البيض، تكسروا البيض في طبق قبل ما تعملوا فيه حاجه. شايفين البيضه بكسرها لقيت فيها ايه؟ كانت خلاص هتبقى كتكوت. ودي يعني عارفه ان كل الكبار متعلمين وشطار، وفي بنات بقى يقولوا احنا ملناش في العجين خالص، مع ان العجين ده اسهل ما يكون. هعمل ايه بقى معاكم؟ تعالوا. هحط معايا كيلو ميه، انا قلت دقيق كيلو ونص، وحطيت بقى 200 جرام لبن ونص كوب زيت. هنحط بقى ايه، ممكن ناخد كيلو ميه تاني، لا ناخد اقل، بس هو النص الكيلو دي بياخد نص كيلو ميه كده. عجين يبقى ناعم وحلو كده. كده احنا عجننا العجينه، وزي ما قلنا احنا بنحب عجينتنا تلزق وتبقى طريه اهي. شوفوا بتمسك في ايديا. هنحط حبه ميه على وشها، وده غنيه من العجينه كده. العجينه ديت احنا كنا نقدر نعملها من غير اي حاجه من الحاجات اللي احنا هنعمل حشوه من الحشوات. عملنا بصلايه قطعناها، وقطعنا قناصين، وقطعنا حته بانيه، حتتين 2 بانيه مفيش غيرهم، حاجات بواقي في الثلاجه يا جماعه. وهنحط عليهم برده شويه كبد كده، شوحناهم الاول دول كده عشان ياخدوا سوا اكتر من الكبده. وهنحط دول، ونحط التوابل بتاعتنا اللي بنحبها على حاجتنا بقى. وكده هكملها تسويه وخلصت على كده. دي حشوه من الحشوات. دي بطاطس بنسلقها هي، بتبقى حشوه ثانيه. ودي ايه، هنحط شويه صويا صوص على كده. كده بقى يا حبايبنا عملنا الحشوات بتاعتنا ديت. الكبده مع الايه، حطينا عليها شويه بقى ايه الكبد والحاجات اللي عملناها دي، عليها شويه كزبره كده وبقدونس. وهنعمل هنا بقى ايه، بطاطس. احنا عايزين نعمل شويه حشوات حلوين. دي كانت حته زبده بس ساحت وقفت اتكلم، وديت حته توم وايه، ودول شويه شبت على بقدونس، ودول التوابل كمون وفلفل اسود وحبه شطه. وهنحط شويه من ايه، من الفلفل المقطع. وههرس الهرسه دي. معانا جبنه دي جبنه قريش. على فكره يا جماعه الجبنه دي القريش بجيبها اغلي ميه وابردها واحطها فيها، ومعاها قرن فلفل اخضر كده تفضل قاعده عندك شهور. كده هنحط شويه فلفل، هنحط شويه برده شبت على بقدونس، وهنحط شويه زيت على الجبنه. وهخلط بقى من الجبنه ديت، هحط على كل حاجه شويه جبنه ايه، موتزاريلا. وكده الحشوات بتاعتنا اللي هنعملها في الحاجات، هنحط شويه زيت على البطاطس هي كمان. وكده الحشوات بتاعتنا ديت الجميله دي هتبقى جميله جدا ان شاء الله، كلها حشوات حلوه. رايكم بقى في الاربع حشوات اللي عملناهم. حطينا ديت الكبد، وديت البطاطس وحطينا برده عليها جبن، وديت الجبنه وحطينا عليها جبنه موتزاريلا، ودي بطاطس وحطينا عليها كبد. تبقى بقى الطبق ده لو عملتيه لوحده تحفه بجد. حطيت البطاطس على الكبده وخلطتهم مع بعض طبق واحد، هتبقى حلوه قوي. بس انا بديكم افكار، يعني دي انها تبقى فكره لوحدها، دي فكره لوحدها. كده هنشوف العجينه بتاعتنا. اللهم صل على النبي. شايفين وقعت على الارض، وقعت من الطبق. شايفين اللهم صل على النبي منظر العجينه وانت بتشيل الغطا.
هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ شوفوا العجينه بتلزق خالص اهي، طريه طريه. احنا كل اللي هنعمله هنقطع العجينه. شايفين؟ مش عارفه اسلك ايدي منها ازاي، انا احب عجينتي كده طريه. احنا كده قطعنا بالصلاه على النبي صينيه اهي، موسعينه عن بعضه كده عشان ما يلزقش ببعض. هنسيبها ترفع شويه. العجينه بقى اللهم صل على النبي اهي، يا دوبك خلصتهم تقطيع وهنبدا نشتغل فيه. كده احنا بقى ايه بنشتغل؟ هنفرد كده. شوف العجينه بقى علشان هي ارتاحت هتمشي تحت ايدك حلوه كده. هما اجي احشي بقى هحشي من الناحيه دي عشان الناحيه دي على هاديه. هحط بقى اي حشوه الاول. ممكن اقول حشوه ايه؟ حشوه الجبنه. ايه اي حشوه عايزه تحطيها بقى حطيها، الحشوه اللي تعجبك. يعني الحشوه دي لوحدها على فكره تحفه. ايه هنقفلها بقى كده. شوفوا احنا عاملين حته العجينه صغنونه جدا. انا يعني كنت بقطعها وفي نفسي اصغر عن كده، مانيش عارفه اوصل للحاجات الصغنونه قوي دي. وهبرمها كده واقفلها حلوه من هنا ومن هنا. وهفرد بقى تاني واقول لكم هنعملهم التانيين ازاي. كده قسمت دي 2 ايه، بقت 2. عايزاها بقى ما تبقاش كبيره. هحشي بقى الكبده فيها. الصغيره ديت هعملها بحشوه الكبده، وهجيب العجينه عليها كده واقفلها. ايوه تبقى كده معقوله شويه يا جماعه، صح؟ حتى نمسك لقمه ياكلها. ايه كده اهو. وهنحطها كده. ايه رايكم؟ شكلها احلى. هخلص على كده بقى. هنبقى عملنا ديت بالجبن صوابع. هنعمل بقى مدور بالبطاطس. حطينا ما شاء الله كميه كده، وهنعملها حتت ايه صغيره كده ونلمها بقى كده. هنلم حوالين البطاطسايه بالشكل ده كده اهو. ايه هلمها عليها كده على اساس ان هي تبقى كلها مليانه وما فيهاش حته ايه فاضيه كده. واروح ماسكاها دمجاها ببعضها حلو كده، واروح مبططاها تاني كده. ايه ونخليها بقى مدوره كده. دي من نفس الواحده. ايه هنعملها بقى كده برضو، اللي بالبطاطس واللي بالكبده كمان هي ممكن تستوي في الطاسه. ايه رايكم؟ ايه شوفوا بالصلاه على النبي هتقب كمان اهي. حطينا كده. تعالوا نشوفها عملت ايه. اللهم صل على النبي. صل على النبي. والله اول تجربه يا جماعه. اللهم صل على النبي. شايفين عامله ازاي؟ ايه نسوي شويه هنا ونسوي شويه في الفرن ونشوف له اللي يطلع احلى. بصراحه في ناس جعانين عايزين ياكلوا، هعمل لهم ده ياكلوا. نعمل بقى ايه هنا؟ خليه نحل. حطينا هنا سكر وقرفه ومعلقه كاكاو، ودي شوكولاته، قطع شوكولاته كده. عايزاها تطلع بقى ايه حلوه بقى كده. هتسيح بقى الحاجات دي تبقى طعمها حلو. وهجيب مثلا حته العجينه في ايدي. هم مثلا هنعمل العجينه يعني طريه. وكل اللي هعمله همسك حته العجينه احط عليها فيها شويه قرفه حلوين كده بالشوكولاته، واروح مقفلاها كده. فكرة انا كنت عامله الفيديو ده في اللي انا نزلتها قبل كده وقلت خليه النحل اللي شافها، بس كنت عاملاها بنفس الحشوه دي. وكنت عامله الفينو بتاع فيها محشي كفته، كانت تحفه بجد. بس الفيديو ده والله العظيم زعلت على الفيديو ده بشكل لا تتخيلوه. قفلتها كده تقفيله حلوه من تحت عشان ما تخرج. وهحط كده وهرص الصينيه كلها على النظام ده. شايفين العجينه زادت اهي. كل اللي هعمله هاتيه وش لبن واحطه في الفرن على اعلى درجه. انا هعمله في الفرن الكهرباء، هعمله على الدرجه العاليه فيه كده يا جماعه. لو مفيش لبن حط ميه، ادهني ميه اي حاجه كده بقى يا حبايبي. احنا خبزنا الحاجات دي كلها على الفرن على البوتاجاز. دي بالكبده. اللهم صل على النبي. شوفوا العجينه طريه وحلوه قوي، شايفين؟ هشه وجميله. ايه وديت بايه؟ ودي ببطاطس. دي بالجبنه. شوفوا بقى الجبنه حبه الزيت مخلينها سايحه وجميله وحلوه ازاي، وحبه الجبنه الموتزاريلا بتخليها تمط كده وحلو كده. ودي بايه؟ بالبطاطس. شايفين اللي بالبطاطس عامله زي ما تكون عامله حواوشي. والعجينه هشه وجميله ازاي، عجينه تحفه بجد. العجينه ديت يعني تحفه. وشوفوا عملنا اللهم صل على النبي سويناه ما يجيش في 10 دقائق الكميه دي كلها. هنحط بقى للناس تاكل، وبعدين نعمل اللي هيتعمل في الفرن بعد كده. صلى على النبي. طالع في الفرن عامل ازاي؟ ما خدش 10 دقائق. تعالوا يا حبايبي نشوف بقى الجمال اللي عملناه ده. ده بقى رغيف الفينو بتاع زمان اللي كان بقرشين، وده بقى بتاع الايام دي الملدوعه بجنيه ولا اكتر بقى. تعالوا بقى شوفوا الطراوه اللي في العيش بتاعنا. شايفين؟ دي بقى الحشوه بتاعه الجبنه. الله اكبر، حاجه حلوه. شايفين من جوه منوره ازاي؟
ايه، ولقمه العيش نفسها هشه بقى، كنا منها اللي اتعمل على البوتاجاز، والله العظيم تحفه تحفه. وده بقى اللي هو ايه، اللي هو كنا محشينه بقى بطاطس وجبنه وكبده. شوفوا بقى بتاع الكبده جميل قوي قوي قوي. اه، سندوتش يعني يسوى فلوس. واللهم صل على النبي. كده الفيديو بتاعنا والحمد لله تم على خير. حلو جدا، ده اللي خبزناه في الفرن، واللي التاني اللي عملناه على البوتاجاز والتاكل الحمد لله. ايه رايكم في خليه النحل يا جماعه؟ افتحها لكم. شوف بقى، انا عايزاكم تتفرجوا على الجمال والتحفه دي، حاجه حلوه، والشوكولاته خرجت منها عامله ازاي.